بالنسبة لليلة اللي صار في، حبيت نوضح الليلة اللي صار في برنامج التاسع، في قناة التاسعة، في اللي صار في برنامج تاع معز بن غربية. السيد الوزير اللي خرج يقول في كلام ماهوش مسؤول، رانا اتفقنا مع التنسيقية وراهو ما زال بعض السويعات وراهو ça y est الامور كما يقولوا فيه ستة زيت. نقول له يا سيد الوزير من هنا، نقول له من البلاصة هذه، راك ما اتفقتش مع التنسيقية وراه ما صارش اتصال بينك وبين التنسيقية، وراهو كلام اللي تقول فيه ما فهمنا حتى شيء. لا بيناتنا اتفاق، ما طالبنا واضح وقلناها في بلاصة المرة 1000 وفي بلاصة 1000 10,000 وفي بلاصة 10,000 100,000 مرة. عندنا ثلاث مطالب استعجالية وأساسية، اللي هي تشغيل فرد من كل عائلة في شركات بترولية، و20% من الموارد الطبيعية هذا تنتفع بهم الجهة لفائدة التنمية، وانتصاب مقرات الشركات بتطاوين. هذا رانا ما اتفقناش فيه ورانا ما حكيناش فيه، وراك ما كلمتش تنسيقية وما كلمت حتى حد. معناها الكلام اللي تقول فيه غير مسؤول. راجع روحك. راهو نردوا، حبينا نردوا لك الليلة اللي ما صار حتى شيء. راهو الكلام هذا حبينا نوضحه للناس، احنا الاهلنا والناس والمعتصمين، بالكش يقولوا راهو فما ناس تستنى فيها هي اللحظة هذه. هام المعتصمين رخوا، هام المعتصمين فشلوا، هام باعوا البلاد. لا، رانا ماناش بايعين البلاد هذه، رانا ماناش بايعين. راه الرخ لا شعارنا، راه مش كلامك هو، راه الرخ لا. الرخ وقتاش بنرخوا؟ وقت اللي بتعطونا انتم مطالبنا، وقت اللي بتحققونا مطالبنا، وقتها باش ترجع الحياة طبيعية وبترجع الشركات تخدم. اما الكلام اللي تقول فيه هذا كله ممكن التطمينات تطمن فيه في بالك، ممكن حلم تحب تحققه ولا هيك تهتري بيه. المهم توضيح، راه ما فما منه حتى جرام صحة. وكان يا خويا زاد فما ناس غير مسؤولة تخرج على القنوات وتحكي مع الوزراء وتعطي في تصريحات من عندها وتعطي في حاجات من عندها، زاد راهم هوك مسؤولين على روحهم. راهو اي واحد حكى لك راهو مسؤول على روحه. المهم بالله فيق شوي سيد الوزير، فيق شوي، فيق من الحلم اللي انت فيه. وفي بلاصة تمشي البلاتوات وتمشي تعطي اكاذيب للناس، كلام هذا كلام غير مسؤول، يسموه اكاذيب هذا. فلذا خويا اعطي للناس هذا حقها وخدموا على الجهة هذه، يخدموا عليها الجهة هذه الايامات هذا. في عوض تقعد ماشي للتاسع وللحوار والفلان والفلان، شدوا له واخدموا له واخدموا وجيبوا للناس هذه حقها اللي شاده الكامو وشاده تطاوين. ورانا شادين في برنامجنا الاول، وراه الرخ لا، وراه بالله يا ناس، بالله معش بالله نزيد نعاودها برشا مرات. ما حبيتش نرد، رانا الايامات اللي فات وجي برشا كلام على التنسيقي، وراه التنسيقي وراه التنسيقي. فما برشا ناس تو حابة تدخلنا في بعضنا وحابة تدخل تطاوين في بعض، وتو ولت لهم التنسيقيه بها والتنسيقيه عليها والتنسيقيه كذا، وبرشا ناس تحب تخرج ابطال. بالنسبة للتنسيقيه راهي ما تخدمش في مصالحها، راهي تخدم في الجهة هذه، وراهي التنسيقيه ماهيش راخه. وقتاش تنجموا تحاسبوها يا ناس؟ الناس اللي تتكلم هذه في التنسيقيه وقتاش تقدوا تقولوا عليهم راه بيه وعليه واه؟ وقت اللي تشبحوهم رخوا، لكن ما كمش بتشبحوه النهار هذا. رانا ماناش راخي، ماناش راخي، افهموه، لين تتحقق مطالبنا. والسلام عليكم. الرخ لا والضخ لا.